Beekumsi isaa bal'aadha bishaan bahaadhii, goomti isaa bal'oo akkam qaba sabrii, of gaggaabe deemaa hin qabu jarjarii, Bukhaarii zamanaa Sheekh Ahmad Watarii. Beekumsi isaa bal'aadha bishaan bahaadhii, goomti isaa bal'oo akkam qaba sabrii, of gaggaabe deemaa hin qabu jarjarii, بخاري زمنا شيخ عمه وتري خير من أوتار اللهم لا يدور ما مدرك مديد المدرك في تقديس الخير فلا تنتظر الراس من أوتار هذا بوغودا ومقالات الراس. وفي قال ابن عبد الله بن مسلمة قال أبي عن مالك بن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم بن عباد بن تميم أن أبا بشير الأنصاري أخبره أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. أنه كان أبا بشير كنت انتهى بوجه ليس فلتا غيرتي، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا. أرسل رسول الله نبي يرجع رسولا يجون يرجعك وقوله من حارسات رسول سني. قال عبد الله بن أبي بكر حسبت أنه قال والناس في مبيتهم. عبد الله بن أبي بكر نجدوبك حسبت نمسي أنه أباد قال نجنسي أباد والناس في مبيتهم. والناس في مبيتهم على الناس بكبر جرني للترقي لا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر. إنم ببنين جتو لمر مقالا غيثتي تلهدانا مهادا قبورا تيتمر متيتا ولا قلادة إلا قطعت. لا دان تكلل ديبا من إلا قطعت مرمتم عليهم المقالا را. قال مالك نرى أن ذلك من أجل عين. قال مالك الراوي ندي سبنا نجي قرى ذننا أن ذلك تقليل سوى اللسان فالكتفى اللساني من أجل ذلك لأجل تسجيجاتي في ترى راسلتنا في الراجل ساجا وتكلم فيدو قرمي هم لدررتي يجول مرمى حادثي داني. وفي قال حدثنا عمرو بن عبد الله حدثنا هشام بن سعيد متفق عليه. علامة لبوانيت علامة قدرتن قاخلوتا سيولا سنندور كمو تأجدي بسولا تتجد الراس ودجيرو تدور قودة جيرو. وفي قال حدثنا حارث بن عبد الله حدثنا هشام بن سعيد الطلقاني وقالنا محمد بن المهاجر حدثني عقيل بن شهيب بن أبي وهب الجشمي وكانت له صحبة. باب إكرام الخير فرزوه النسو وارتباط يا رزق فيفتهم يا زغاري والمسي على أقاريا أعجاز سيدها ويجود الدارقو. حدثنا هارون. وفي قال حدثنا عمرو بن عبد الله حدثنا هشام بن سعيد الطلقاني وأخبرنا محمد بن المهاجر حدثني عقيل بن شهيب عن أبي وهب الجشمي وكانت له صحبة. وكانت له يجو أبي وابي ونفسه ما نبيت تيه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استبتوا الخيل يجون بردا وغرتكم في بردا جيدا اربطوها عندكم بكبرتهم أو رابطوها على الثغور وساتر الرياض في تيسساجه. وامسحوا بنواسيها وأعجازها. وامسحوا رقاية لنواسي سيدا مقدم سيداتي بوعجازها يجود عجز سيدا تجنبا غير تعبوا نسيجالة جيت فإنها عبادة أو لأنها تفرح بذلك تكابر سليم المدى. أو قال وأكفالها بدل عجاز جتك أكفالها العجم عن معجزات أكفالها. وقلدوها ولا تقلدوها الأوتار. وقلدوها يتون إلزموها يسيل الزمسيسا فردوتنا طلب أعداء الدين بربادوا لأن الزمسيسا ولا تقلدوها الأوتار هذا قول أتريدنا مرمكي صح حسن مدينة سنة. باب في تعليق الأجراس. أفيد النبي وصدوا فالعلي مجهولين كيسر وجرى ورزنيت مجهول جيل موافق كلام من أفيد النبي كلام لتنافي صلوا لغيره.
باب في تعليق الأجراس. باب ما جاء في تعليق الأجراس بالبلاد الراس وليس وقف محمد وبيتي لالاتي. وفي قال لنا مسددنا عبدنا بن يحيى عبيد الله النافع سالم بن ابي الجراح مولى ابي حبيبه عن ام حبيبه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تسحب الملائكه ملائكة رب صاحب رفقة فيها جرس رفقة صاحبوت يسير غيظة بالبلد يرجى صحيح بما بعده ما بعد دان صحيح صحيح بما بعده كيف يجري على جرس الله يا عبيد الله النافع صالح بن ابي الجراح الى اسمه يجلد غير مولاهم أبيك أهلا متكلما في أبو الجراح مولاهم أبيك تقيل اسمه زبير وقيل فيه جراح وهو مقبول إصابة ولا تنافيه صحيح بما بعده جاء. وفي قالت عبد بن وسعد الناس ويرمدنا سعيد بن ابي صالح النبي ابي هريره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسحب الملائكة رفقة فيها جرس أو كلب. رقاية غير السريع لتذكى بالبلد رجل صحيح ندين صحيح مسلم هنا رفقة جرس وانا كمين بالبلد أكثر كلب اليوم خلق وفي قالتنا عبد الله بن وكر بن ابي اويس حدثني سليمان بن بلال بن عبد الرحمن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال في الجرس مثل ما الشيطان تجري نار الشيطان مثل الشيطان تيجي صحيح ندين صحيح مسلم. باب في ركوب الجلالة. باب ما جاء في ركوب الجلالة جلالة فتوبي سوان التي تأكل الرذيلة سيغاية تنياتو وبيدا بيجا بقينا. وفي قالتنا مسددنا عبد الوارث عن أيوب عن نافع بن عمر قال نهي عن ركوب الجلالة. نهي دوركان قول ما ركوب الجلالة جلالة يبتو الله جل وكتي نمتي صحيح ندين صحيح قرأ دم ليرامنا قوجاني. وفي قالتنا مسددنا عبد الوارث عن أيوب عن نافع بن عمر قال نهي عن ركوب الجلالة. وفي قالتنا عبد بن أبي سريج الرازي أخبرني عبد الله بن الجامع حدثنا عمرو يعني ابن أبي كيس عن أيوب السختياني عن نافع بن عمر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الجلالة في الإبل. نبي نور كركوب الجلالة من الإبل قال الرات المبايت نياتو أيوب قال يا إبل يبت مبلا نورك صحيح حسن حديث حسن صحيح بغيره يعني عبد الله بن الجهمي تجرى قالنا. باب في الرجل يسمى دابته يسمي دابته الرجل يسمي دابته يجوق مقابل دابس مقابس يجر لا اسما. وفي قالت النعنى بن سريان أبي الأحوص عن أبي إسحاق عن أبي المهيمن عن معاذ قال كنت ردف رسول الله صلى الله عليه وسلم على حمار يقال له عفير. حمارة قرة نبي بودان كيابدنت يقال له حمارة مقاسا عفير فجال يجود صحيح متفق عليه. باب في النداء عند النفير يا حبل الله اركبي. لكن ذكر الحمار شاذ حمار دبة شاذ فرس ملك ركاب طوال مغلطن خير الله ركاب خير الله جهنم. باب في النداء عند النفير. باب ما جاء وان فدبته في النداء للبو قيدة عند النفير عند الخروج إلى الغزو لقد لبانتي يا حبل الله اركبي. يا خيل الله يا فرسان يا ركاب خيل الله يا يبته فردور ربي اركبي يا قد جنين اللبو ولدتي. وبه قالت لنا محمد بن داود بن سفيان حدثني ابن حسان اخبرنا سليمان بن موسى ابو داود حدثنا جعفر بن سعد بن سمرة بن جندب حدثني خبيب بن سليمان عن ابي سليمان بن سمرة عن سمرة بن جندب اما بعد فان النبي صلى الله عليه وسلم سمى خيلنا خيل الله خيل ربي التيام اذا فزعنا
إذا فزينا يجون عند الفزع بك فزعت الموق إلى الله أيام والخوف بك خوف ذاتي. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا فزعنا بالجماعة والصبر والسكينة. إذا فزعنا يكوني في موقت خوف نترقم بالجماعة بالاجتماع والكبمولة وأمر والصبر وأمر والسكينة وأمر توادو. وإذا قاتلنا يكوني في دبل السن يسخنك وأمر ضعيف مدين ضعيفة. جل ورسولاتنا مجهولا لا حبيبي مجهولا أبانسا سليمان مجهولا جل ورجابر جفتينو جل ورسوليمان بسمرا جفتينو ضعيفا يا فرد ضعيفا إلا لنا موقع جديد جدوان سليمان بن سمرا ضعيفا. باب النهي عن البهيمة. باب النهي عن البهيمة. باب ذكر الذي في الدر عن النهي عن البهيمة بهيمة بارو البجور. وفي قال حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن أيوب عن أبي قلابة عن أبي المعلم عن إبراهيم بن حسين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فسمع لعنة وقال ما هذه؟ ما لي جلانة قالوا هذه فلانة لعنت راحلتها. يسنت مراتك جم فلانا لكن في مسلم امرأة من الأنصار مراتك أنصارات جلانت راحلتها مركوبة سيدا قال سيداتي أبارتي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوا عنها فإنها ملعونة. دعوا عنها يجول موغرتني رحلي رأي خامش خورا رابوسا فإنها كانت ملعونة أبارمت دانت سايموني. فوضعوا عنها إرام الرحلين بوسني. قال عمران فكأني أنظر إليها ناقة ورقاء. أقواني نملالو ناقة بوريتك جمع تديمتم تين سواني فتما فما سيئون دين سيئ مسلمي. تعذيرا بالمال مالا نما تعذير قلو. باب في التحريش بين البهائم. باب ما جاء في التحريم لركو غيثت ولدرو جدو باهم ولدرو لا لركو. وبه قال حدثنا عبد بن علاء يقولنا ابن آدم عن قطبة بن عبد العزيز عن أعمش عن أبي قتادة عن مجاهد بن عباس قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التحريش بين البهائم. نبي دورك ولدرو لا جدو باهم ما جاء ضعيف سندات ضعيفا ملي أبي قتادة ضعيفا. متن سيء أبي أنا ضعيف قتادة قتادة ما جاني bayar katim panjang gurgurang. باب في وصف الدواب. باب في وصف الدواب دابا على سوق ثوان دبي. وفي قال حدثنا حفص بن مرة حدثنا شعبة عن هشام بن زيد بن مالك قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بأخ لي وقلت هي تكون بتنين دبي حين ولد ليحنكه أكن نبي دعي يوجد في دي. فإذا هو في مربد. فإذا هو نبي في مربد ودغيت التهالى فكما تريده قيبامه مربد ودجاليني يسم غنما. يسم نبينا لا علامي غنم الريتك إبتان. أحسبه قال في آذانها. التي لا قردوبا يجولا قد بكم تولا بيت غنم مرارا سيء متفق عليه. وفي قال حدثنا عبد بن كثير أخبرنا سفيان بن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه بحمار قد وسم في وجهه. باب النهي عن الوسم في الوجه فوله لا نركو والضرب بالوجه فوله لا ينركو لقد نركو. قائل ناصبه قال في آذانها قد درس جانا سيغا هشام عن شك ندوش برا تاتي هشام دين وبه قال حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان بن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه بحمار قد وسم في وجهه فقال ما بلغكم أني لعنت من وسم البهيمة في وجهها أو ضربها في وجهها فنهى عن ذلك. فنهي عن ذلك يغسني ودر لركب وسني بولات بدرب بولات صحيح
كراهية الأمور وتنزع على الخيل تنزع يجمعون على خبرتي بأمس فردوا يجودا أبصر مولا دوركون غانجي دمي سورا دوركون أبديما تنزع تقبيهم غانجي كان الليل أبجي جغاوي أبجي دوركون غا إمارا أكا غانجي الليل فردون أكا يدلما تور فاتحا وفي قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليس يزيد بن ابي حبيب بالخير عن ابن الزبير عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال هديت لرسول الله صلى الله عليه وسلم بغلة غانجين تقاديا قدمت راكبا نبي لسيني أبته فقال علي لو عملنا الحمير على الخيل ودمو غرتي ودلخنا أردو كبتشيب نيجي فكانت لنا مثل هذه سلين غانجي تنادوغا نتاتي سلاغاري تاجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما يفعل ذلك الذين لا يعلمون إنما يفعل ذلك إذا أخذنا من دلقوا يهمار فردو كبتشيسون من دلقوا الذين لا يعلمون الدين والدين ابتراء بين دينا بين إنزال الأبراس على الفرس يجو خيرا ولا يعلمون يجو دم غير دامتي ورمبين كند لقاجي صحيحون دين صحيح باب في ركوب ثلاثة على دابة باب في جواز ركوب ثلاثة نمن سديابة جنبك أو دابة تكر إذا كانت مطيقة التذندي سوبوتات جبدوتات درران تركبوبات وبقال ابن أبو سالم معه بن موسى أخبرنا أبو إسحاق الفزاري وناصر سليمان عن مورق يعني العجلي حدثني عبد الله بن جعفر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر نبي يقول سفر قالوا استقبل بنا نون فامبه لا بد ما جلتان وأينا استقبل أولا دران مورتين براخت ويسات غرغلون غدميسا جعله أمامه دريسا كرسي سنبي واستقبل بي فحملني أمامه نام درت بون دي غدمي فحملني أمامه دريسا كرسي ثم استقبل بحسن أو حسين فجعله خلفه ثم استقبل بحسن أو حسين فجعله خلفه بودسا كرسي سيجا فدخلنا المدينة وإنا لكذلك أقسم سدين دابتك على بطوطات المدينة سيدنا جدو صحيح مسلم جهادا بمالي لو قال بنبي يافته أراها جانيني كبردون دبامني بردون دميس بربادا باب في الوقوف على الدابة باب يتدم ما جاء بالوقوف دابة وغيثة راكبا على الدابة دابة يابة خرامون وبقالة عبد الوهاب بن نجدتنا بن عياش أيها بن أبي عمرو السيباني عن النبي مريم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياي أن تتخذوا ظهور دوابكم منابر إياكم وأنذركم إسرائيل صدات أن تتخذوا قرطورا دود دوابي غيثاني من برقرطورا فإن الله إنما سخرها لكم لتبلغكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس وجعل لكم الأرض فعليها فاقضوا حاجاتكم يدرران كتلك بطات نبينا مغلطني تراكب تاي خطبه باب في الجنائب باب ما جاء في الجنائب جنيبا غير سوان ربيت مغلطني جنيبا مانا مجنوبا دا مانا مطبوعا تخطر جيبمتو غالا تنوني فرد تانجل وفندت مسابقا قولا يقوتون تدبدتان لنقرقلوا لافجتا وفي قالتنا عبد المرافق حدثنا أبي هذيكنا يلمي جنين يلمي وفي قالتنا محمد بن رافع
يلم جنين وفي قالتنا محمد بن رافع بن ابي اديك حدثني عبد الله بن ابي عن سعد بن ابي قال ابو هريره على رسول الله صلى الله عليه وسلم تكون ابل للشياطين إبل تكتشبيل الشيطانات وبيوت للشياطين ويون تكت الشيطانات واما ابل الشياطين قال الشيطان فقد رايتها يخرج احدكم بجنابه وقد رأيتها أركيت جراج يخرج احدكم تكون كيسن بها بجنيات بجنيبات معه قال لجول لتاتين في وجهي قد قد أسمنا اسمنها ويسي قبسي فلا يعلو بعيرا منها فلا يعلو يجون يابت ويسير قال تكلم بارت يولنتو ويمر بأخيه جانبات صنير تكلم يابت ويمر بأخيه وبليس ساخل قديم مدرد جبرا قد انقطع به قديم قطع به يجون كمو قرته وقار راجته رفيق لقبو دبيدي بيسو فلا يحمله كرسي سنا قاسا تكتت الجلو بثن وأما بيوت الشياطين فلم أرها بيوت الشياطين سنن لكمني جمت وغنال الفودات يسمالي كان سعيد يقول لا أراها إلا هذه سعيد بن أبي هندي خجوت لا أراها بيوت الشياطين تنندن إلا قفاصة إلا هذه الأقفاص أودجت نملي التي يستر الناس بالديباج يسيط المغرطني خزترا حريرا ججوريرا وفي سنتنا ملي أنزلنا نمجي نهار الحديث ضعيفة ضعيف انقطاعا ضعيف سماع قرب سعيد بن أبي هندي أبي هريرة سماع قرب سعيد هندي فلا تقبل خيسا سماع قرب باب في سرعة السير باب ما جاء في سورة السير دين سجل سوقي سوان في وفي قالتنا موسى بن اسماعيل حدثنا عن اخبرنا سهيل بن ابي سالم النبي ابي هريره رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا سافرتم في الخصب أرض زمان خصبي خيس جبو سفر باتا يسوق على من يدوما تلك نحن قال يدو سفر باتا فعاطوا الابل حقها قال لي واذا سافرتم في الجدب زمان قاطي خيس جبو سفر باتا فعاطوا السير فاسرعوا السير عليها قال رد من سجل سام واذا اردتم التعريس يقوة بيتا دوبا فتنكبوا عن الطريق خراب ربك لا يجول خراب تنقوتنا لا فإنها مع والدواب لقيات في حياة السنبا صحيح مدين صحيح مسلم وفي قالت الناس أن بشيبة حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا هشام عن سنن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. على حديث السابق معنا حديث دبريق أو حديث معنا حديث أبي هريرة أو جابر قال بعد قوله حقها قال جابر نجري وأثار بعد قوله حقها يجيبوها ولا تعدوا المنازل ما لي أزالك وتغفر دبر سناء سلا من جبنا يتبقنا لقوة القوة سيئون دين سيئون وفي قالت نعم لنتنا خالد بن يزيد باب الدلجة هي القبر باب الدلجة ظلمات الأول ليلي ذات سفر ديم يتنقاري وفي قالت نعم لنتنا خالد بن يزيد أبو جعفر الرازي وعن الكفي بن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالدلجة دين ثلاث ما يجلم ورتي أول ليلي ذات فإن الأرض تطوى بالليل دجني مرمت يلقن كيس الدين سنين أباي تطوى الليل كأنما تطوى صحيح ودين صحيح باب رب الدابة يصدرها باب رب الدابة يصدرها باب رب الدابة أحق بصدرها مالك دابات وحق تعالى بركوب صدرها قرد ما يثبتون التيجولا وفي قالت نعم بن محمد بن وفي قالت نعم بن محمد بن ثابت المروزي حدثني علي بن حسين حدثني عبد الله بن بريدة قال سمعت أبي بريدة يقول بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي جاء رجل ومعه حمار ومعه حمار تقال والجنجر رجل
فقال يا رسول الله يا بدو جه وتأخر الرجل وقال رسول وتأخر الله الرجل رجل تجيب عن النبي الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أنت أحق لا أركب صدرها أن أول سيدا يا بدو أنت حق بصدرها فولة رتسيت وحق إلى صدري دابتك صدر دابتك مني إلا أن تجعله لي يصدري تنانا قوت ملسي تحق إلى جهني قال رجل تجيني إن فإني قد جعلتها لك بركبا راكبا نبي وفولة رتي حسن صحيح أجيني حسن بذاتي سيد علي بن حسين بن وهب